مو حالفين نظل سوا. سيد فاقد، نور زين، سلوان الناصري، المن؟ مو حالفين نظل سوا. اليوم الجمهور بحيرة. اي صح. وانا واحد من الناس. حق الجمهور. القصيدة لسيد فاقد. قرأت مجلس سنة 2014. كلمات الشاعر احمد المشرفاوي. فخابرني سيد فاقد، تحياتنا له. خابرني سيد فاقد، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي سلوان اكو موضوع صار واريدك تتدخل به. قلت له وهو؟ قال انه محالفين نظل سوا، نزلوها اغنية. نزلوها اغنية وما اعرف شنو السبب اللي نزلوها اغنية وما بيها الحقوق. باختصار من انطاها؟ مو هي نازله باليوتيوب بسنة 2014. المن؟ السيد فاقد نازله مجلس. اي اكتب هسه اذا تريد انت باليوتيوب. اخذها نور الزين. اخذها نور الزين. اي سجلها. فاتصل بي سيد فاقد قال لي شنو الحل؟ قلت له بكيفك تجيني للاستوديو تسجلها؟ قال لي okay انا باكر جايك للاستوديو اسجلها واكتب ال title، اكتب التفاصيل، كلمات احمد المشرفاوي، الحان سيد فاقد. قلت له okay حبيبي انتظرك. هاي لما كنت بالناصريه اني. فرجع اتصل بي قال لي سلوان اني ما اقدر اجي، عندي ارتباطات وعندي التزامات، سجل القصيدة ونزلها انت واكتب الحقوق. احنا راح هذا الموضوع كله نتعرف.